السلام عليكم متتبعين قناة الأوفياء، نتمنى تكونوا بأحسن الأحوال يا ربي. like و abonner la chaîne باش ديما توصلوا بجديد القناة، فضلا وليس أمرا، ما تبخلوش علينا. الفيديو ديال اليوم هو حفل زفاف الفنانة المغربية اللي كلكم كتعرفوها ريم. ريم اللي كتغني واحد le style زويون وكتمثل، مثلت في ديك واحد المسلسل المغربي نسيت سميتو. المهم le style ديال الغنى ديالها كيعجبني صراحه، كتعجبني انا هذاك ال voice ديالها calme وكتحس بك اغنية زويونه. Alors نقولوا لها مبروك والف مبروك، جات عروسه غزاله تبارك الله، تزوجات ودخلت القفص الذهبي حتى هي. واخا صراحة هي ما كانتش باغا كاع تصاورها يخرجوا للسوشيال ميديا، ولكن خرجوا. وانا براسي مادام لقيت الناس كاملة مبارطاجيه les photos ديال العرس ديالها، انا بارطاجيتهم عادي، لان déjà خرجوا عن السيطره، déjà خرجوا. ما كانت بغات تحافظ عليهم، كراه قلعت المعزومين التليفونات في الباب، تقول لهم حطوا تليفونات اللي بغا يحضر العرس. هادشي اللي غيصلح مع المغاربه، اما توصيهم باش ما يخرجوش والله لا كانت كلشي غيخرج وكلشي غيوصل للجمهور. ريم فكري، عاد تفكرت كنيتها هي ريم فكري. وهي من بعد ما خرجوا تصاورها للناس وناضت مسكينه الصباح لقات السوشيال ميديا مقلوبة بتصاورها، قالت لهم في واحد ال pub، قالت لهم كنا باغيين نسترو كلشي ولكن المغاربة ما خلاوش، وضحكت هانيه شكرا حيت فرحتوا ليا، اي je me suis mariée ودرت عرس متواضع entre les familles و merci pour vos messages، وعافاكم انا ma vie privée بغيتها تبقى بعيدة على les réseaux كيف ما انا كنحاول نحافظ عليها، عاونوني حتى نتوما غير بالستره ونقصوا les posts. المهم كتبت هنا هادشي اللي ولينا كنسمعوا ديال الطلاقات بزاف وخراب البيوت وبسبب الهضرة بزاف ودخول الشبوقات حتى العين، داكشي علاش بغيت زعما نخلي هادشي مستور mais ما كتبش. المهم سمحوا لي اللي طولت عليكم، اللي بغى ربي مرحبا بها وانا اللي عليا كنديرو. هي مسكينه بغات تستر العرس، ولكن déjà منين فاقت لقات السوشيال ميديا قلت لكم مقلوبة بتصاورها كاع شي الانستغرام كلشي مبارطاجين العرس ديالها، وحتى من ال make-up artist اللي صايب لها la coiffe والماكياج مبارطاجي لها فيديو على قدو. وكانوا ودارت هي دارت واحد الفيديو واحد الاغنية surprise لهذا لراجلها، وديك الاغنية بارطاجاوها كاملة، بارطاجاو يعني ما بارطاجاو. شوفوا اللي كيبغي يدير عرسو مستور يا اما ما يديروش يا اما يديروا في الدار.